السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم اخواتي؟ مرحبا بكم. اليوم راح نديرو طبق تاع البطاطا مع الدجاج في ال four، يجي بزاف بزاف بنين. هاد الاكلة صيفية وخفيفة وسهلة وتجي بنينه كما راكم تشوفوا. شوفوا كيفاش تجي الصورة، راهي تعبر على نفسها. هذا الطبق يجي شهي، والبطاطا كما راكم تشوفوا تجي مشربه بهذيك la sauce اللي راح نديروها لها. و كامل هاد الايام رانا نحوسوا على الاكلات الصيفية الخفيفة مع هاد الحمان. شوفوا هذاك الدجاج يجي شهي، يجي محمر ويجي ما شاء الله عليه. وهذا النوع من الاطباق ما يجيش ناشف، هذيك البطاطا تجي فيها une sauce، وهذيك la sauce تجي بنينه بزاف، وهاد البطاطا تجي معسله وتجي ما شاء الله عليها. واش راح نحتاجو في هاد الوصفة؟ انا هنا عندي طراف تاع الدجاج، طراف تاع الدجاج حسب الموجود عندك. انا هذه الكمية تكفيني. وهنايا واش راح نحتاجو؟ التتبيله راح نديروها. احنا عندنا كركم، عندنا زنجبيل، عندنا فلفل احمر، شوية تاع الملح والثوم، فلفل اسود، كمون، شوية تاع طوماطيس concentrée، شوية هريسه، مغرف تاع المطارد، ومغرف تاع العسل. هذه هي التتبيله اللي راح نتبلو بها الدجاج والبطاطا. هنايا نروحو نجيبو كمية تاع الزيت، نضيفو كمية تاع الزيت حساب ما نخلطو هذيك التتبيله. نخلطو هذيك التتبيله مليح. بعد ما خلطنا هذيك التتبيله غاية، نروحو نجيبو الدجاج تاعنا. عفوا هنايا عندي زعتره راني نسيتها، نضيفوها ثاني، هي راح تعطينا بنه شابه للطبق تاعنا. نضيفو شوية تاع الزعتره ونتبلو الدجاج تاعنا بهذه التتبيله ونخلوه يتشرب، ونروحو نوجدو الخضرة تاعنا. هذا الطبق بزاف سهل وسريع، وتحضريه في وقت وجيز، يعني ما يتعبش وما يديش الوقت. يعني توجديه وديريه في الفرن وتخليه يطيب وتروحي تكملي شغالتك. كامل نحوسوا على هاد الاطباق السهلة السريعة البنينه، surtout في اوقات الصيف، وكاع ما نبقوش نوقفوا في الكوزينة بزاف مع الحمان. هذا الحمان اللي راه جانا قبل وقته. هنا راني نتبل في الدجاج تاعي، نتبلوه مليح. هاد التتبيله تجي بزاف بنينه في الدجاج، راح تعتمدوها في التتبيلات تاعكم. هنايا بعد ما كملت هذاك الدجاج نخليه يتبل، ونروح نوجد البطاطا تاعي. هنا عندي كمية تاع البطاطا حسب افراد العائلة، وراح نجيب هذيك التتبيله اللي بقات لي من الدجاج اللي تبلته، نضيفها مع هذيك البطاطا. هنايا تانيك عندي كاس تاع الماء رايحة نضيفه ثاني هو، نخلط كامل هذوك المكونات مع البطاطا. هنا نتبل غاية هذيك البطاطا تاعي، نحركو كامل باه تجرب لنا هذيك البطاطا كامل هذيك la sauce. نجيبو plat اللي يدخل ال four ونوزعو هذيك البطاطا في ال plat تاعنا. هنايا راني وزعتها كامل في ال plat تاعنا، ودرك نروحو نجيبو هذاك الدجاج اللي راه تبل لنا من قبل. انا الامانة ما خليتهاش تبل بزاف، يعني غير قيس ما قطعت هذيك البطاطا وراني جبته. هنايا نحط الدجاج تاعي من الفوق، ونروح نجيب شوية تاع. نروح نجيب هنايا الزيت وندير شوية من فوق الدجاج باش يتحمر لي غاية وما يجينيش ناشف. درك هنايا نروح نجيب ورق المطبخ، هذا ورق الطهي، ونديروه فوق البلاط تاعنا. ندير ورق الطهي ونضيف فوقه ورق الالومنيوم ونديروه في ال four يطيب. على انا ال four مشعلته من تحت ومن الفوق على درجه حرارة متوسطه. وكي طيب هذيك البطاطا ويطيب هذاك الدجاج، نحي هذاك الورق تاع المطبخ، عفوا ورق الطهي وورق الالومنيوم، ونخليه يتحمر كما راكم تشوفوا. شوفوا كيفاش جات تشهي وجات ما شاء الله عالية. جربوها وراني متاكدة راح تعجبكم، وبصحتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.